يا حظي شوف أمانينا مثل ما هي، على باقي أملها فيك معتادة. تعاتبني مشاري هالعمر لا هي، وأقول الحزن ما الله خالقه عادة. أبى أفرح لين أشوف الهم متناهي، أنا يا الحزن والأيام عدادة. أسافر بالشعور ويغترب جاهي، وأنا أكثر شخص يكره يترك بلاده. يلوموني على العزلة وأنا الزاهي، ما أحب أجامل إحساسي ولا فاده. أنا طيب مع مثلي ومتباهي مع المتباهي اللي غرها عناده. نسوا مني جميع الناس اللاهي، هي اللي عن شعوري دوم نشاده. سوالفها قطع سكر مع شاهي، وحتى الصمت فيها القهوة السادة. يا محبوبة غريب وعشقي الباهي، أنا باقي على عهدي وميعاده. أنا 39 اللي بشباهي، أنا المستهتر بحزنها ولا كاده. يناديني طفل في داخلي ساهي، يشاغب عالمه والناس نقاده. ترى حتى الفرح يستنكر اشفاهي، إذا جيت ابتسم ماني على العادة. أنا مشتاق للضحكة مثل ما هي، قبل لا تصبح الضحكة تنهاد. الله.